السلام عليكم. دائما في إطار دروس متعلقة بالكيمياء العضوية، اليوم غادي نتحدثوا على لي سيتون، السيتونات. Les cétones, c'est un composé organique faisant partie de la famille des composés carbonylés. يعني بحال لي زالديد اللي شفنا قبل. الفرق اللي كاين هو ان لي زالديد قلنا بان كاين السي مربوط مع دوبليزون مع أكسجين، وكاين رابطة بسيطة مع الهيدروجين، بينما هنا كاين رابطتين مع الأكسجين ورابطة مع الكيل، يعني غير الهيدروجين، مخصوش يكون الهيدروجين. Donc contrairement au aldéhyde, c'est un carbone secondaire lié exactement à deux atomes de carbone voisins. بمعنى هاد لو كربون هذا راه مربوط مع الاكسجين، ولكن في نفس الوقت مربوط مع جوج ديال لي زاتوم دو كربون. هنا غيكون كربون وهنا كربون، يعني خصو يكون كيخالف الهيدروجين. الا كان الهيدروجين راه غادي يتسمى الدهيد ماشي سيتون. دونك هذه الاولى. اذا او كربون مربوط دوبليزون مع او ورابطتين، وحده مع كربون والاخرى حتى هي مع كربون. Donc lié à deux atomes de carbone voisins qui portent le groupement carbonyl pour les cétons. Une cétone contient donc la séquence RCOR1. مثلا R donc هو هذا اللي على اليسار، C مربوطة مع O ومربوطة أيضا مع R. où R et R1 sont des chaînes carbonées et pas de simples atomes d'hydrogène. ما خصهمش يكونوا هيدروجين، وإنما خص يكون يعني ذرات فيها الكربون lié au carbone central porteur de la fonction carbonyle. بالنسبة la nomenclature, le nom de l'acétone s'obtient en ajoutant le suffixe هنا كنزيدو on في الآخر au nom de l'hydrocarbure correspondant, en précisant la place de la liaison carbonyle dans la chaîne carbonée. إذا هذه الصيغة العامة كيفاش نكتبو. أول حاجة كنبداو بها هي لي سبستيتيون. الحاجة الثانية كنبداو بلا شين برينسيبال، يعني كنشوفو في داك لاشين الطويلة شحال فيها من كربون وكنعرفو السمية. كنديرو تيغي نون دو لوكاليزاسيون دو لا فونكسيون سيتون، يعني هاد لا فونكسيون سيتون اللي فيها دوبليزون او في كتواجد يعني جوج من رقم كنتبعوها بتيغي، وفي يعني هنا من بعد كنديرو بريفيكس ملتيبليكاتيف بمعنى دي تري اتسيتيرا، وفي الاخر تنديرو ان سوفيكس اللي هو اون حيت الامر كيتعلق بسيتون. ناخدو كامثله. دونك هنا هاد الشكل كاين فيه سلسله اللي فيها واحد زوج ثلاثة أربعة، يعني 4 ذرات ديال الكربون. إذا الأمر كيتعلق ببيتان. الحاجة الثانية أنه كاين هنا دوبليزون، سي عنده دوبليزون مع أو، هنا كاين الكيل اللي هو إيتيل، وهنا حتى هنا كاين الكيل اللي هو ميتيل. إذا هنا كاين إغ وهنا كاين إغ أن. إذا هذا راه سيتون، ما كايناش أش. دونك هنا كاين سي وهنا كاين سي. إذا راه خصها تكون في الآخر مكتوبة أون بيتان، أون في الآخر. المشكل هو أننا هاد أون خصنا منشوفوش من رقم كتواجد، هذه هي أطول سلسلة. إذا إلا رقمنا من هنا غتجي واحد زوج ثلاثة، بينما إلا رقمنا من اليسار غادي تجينا واحد زوج. إذا غنعطيوها أصغر رقم، وبالتالي غادي نبداو الترقيم من اليسار إلى اليمين. دونك ناخد ستيلو. دونك هنا بطبيعة الحال غنبداو الترقيم من اليسار لليمين. هنا واحد، هنا جوج، هنا ثلاثة، وهنا 4. إذا 4 دونك بيتان. هاد الأو كتواجد في الموضع جوج، إذا 2 أونتخ 2 تيغي، وفي الآخر كنكتبو أون. نمشيو للمثال الثاني. كما كتلاحظوا هنا كاين كربون يعني مرتبط بدوبليزون أو، على اليمين ديالو كاين ذرة كربون وعلى اليسار ديالو كاين ذرة كربون. إذا سي ان سيتون. كنحسبو هنا عندنا 3، إذا بروبان، وهاد الأكسجين كاين في الموضع رقم 2، سواء بدينا من اليمين ولا من اليسار. من لهنا 1 2 3، إذا بدينا من اليسار 1 2 3، إذا كيتواجد في الموضع رقم 2. دونك 2 أون.
بالنسبة للمثال الأخير هنا، دونك إلا جينا حسبنا نمشيو أول حاجة الكربون اللي مرتبط مع دوبليزون أو، كنلاحظوا على اليمين ديالو كاين كربون، على اليسار ديالو كاين كربون، إذا سي ان سيتون. إلا لقينا مثلا على اليمين ديالو كاين كربون وعلى اليسار ديالو كاين مرتبط غير مع الهيدروجين، راه ألديد. بينما في هذه الحالة مربوط مع كربون على اليمين ومربوط مع كربون على اليسار، إذا فهو سيتون. كنحسبوا يعني أطول سلسلة، دونك هنا عندنا 1 2 3 4 5، دونك سي ان بانتان. وكنحسبوا دونك هنا 1 2 3 من اليمين، إلا حسبنا من اليسار 1 2 3، إذا 3 أون بونتان 3 أون. لي تيست كما شفنا قبل في لي زالدي كنستعملوا نفس لي تيست اللي هما دي ان بي اش ليكور دو فيلين اي رياكتيف دو تولينيس. بالنسبه ل دي ان بي اش بحالو بحال لي زالديد، donc on observe la formation d'un précipité rouge orangé، يعني احمر برتقالي. بالنسبه لي كور دو فيلين rien n'a changé، ما كيتغير والو. قبل راه شفنا بان اللون تغير. بالنسبه للتيست او رياكتيف دو تولينيس غير نا شونجي، حتى هنا ما كيتغيرش. اذا بالنسبه لي زالديد لاحظنا بان دي ان بي اش تغير اللون، فيلين تا هو تغير، بالنسبه لتولينيس تا هو تغير. بينما في يعني في لي سيتون كنلاحظوا انه تجاوب فقط مع دي ان بي اش اللي تغير اللون. بينما بالنسبه للمحلول فيلين وبالنسبه للتولينيس ما تغيرش، يعني ما تغيروش الالوان ديال المحاليل. وبالتالي هذه هي الفكرة اللي كتقدر تميز ما بين لي زالديد et les cétons. Merci pour votre attention. Pour plus d'informations, visitez notre site qismi.com. Abonnez-vous et merci.